رجعنا معاكم، حياكم الله معنا في ليالي الكويت. اليوم معانا اخونا رائد حامد العيسى، طبعا عضو متحدث رسمي لحمله الكويت تحتاجكم، واخونا طلال الصراف عضو تنسيقي للحمله. مساكم الله بالخير. مساك الله بالخير. حياكم الله في ليالي الكويت. اول شيء الحمله شنو دورها وشنو الحمله هذه؟ والله صراحه يعني الحمله هي رده الفعل للمواطن اللي في الكويت. كل الناس عندهم شكاوي بالاشياء اللي يشوفونها من الخدمات الحكوميه والشغلات هذه، فهي مرآة حق الناس تشوفها وتتعبر عنها. طبعا التحرك ياتي بتجميع الاراء هذه والتحرك الى الجهات الحكوميه والمخاطبه وحثهم على تعديل الوضع اللي قد يكون غير مقبول بالنسبه للمجتمع. انا بس ببسط الموضوع ما بين بالعكس بسيط، جبت الموضوع من اخره. انت همزه وصل ما بين المواطن، شو اللي يشوف المواطن، نعم، ما بين الاداء الحكومي، نعم، بحيث انه تراون والله هم قاعد تخدمون الصوبين انتم. نعم نعم. لا، هو السؤال اللي يطرح نفسه، وين شلون جبتوا هالاسم الحلو؟ الكويت تحتاجكم، منين جبتوا؟ بعد الكويت كل من يعرفه. اي يعني فعلا يعني يمكن الاسم بروحه يشد. دقوا علي تليفون قلت لهم انت جاي شوي عشان لباقه مالت الاخ شاروك قلت له حبلك على الهواء. قال يدير باله. اي حبلنا. ايوه الحين المدام قاعد تشوفك والله صدق. قال كلمه لباقه عادي. عادي لا تستحي، تقدر تسلم عليها. مرات كنت تجاب لهم بعد شوي. حتى انا المدام اقول لها يعني مساء الخير. لا والله تدش البيت تقول لها مساء الخير. الله حق التلفزيون. اخوي طلال، شلون ناخذ مثال عن الحمله هذه؟ كمثال تعطينا. احنا لعبنا دور الوسيط بين المواطن او حتى المقيم والوزارات. طبعا هي بالنهايه اجتهادات شخصيه، يعني احنا ما عندنا مثلا خلينا نقول غطاء مثلا قانوني، احنا حمله غير ربحيه ومو يعني مو معترف فيها من الدوله، فهي اجتهادات شخصيه. فانا واخوي ابو سعد واعضاء الحمله كنا نروح نقابل مثلا الوكلاء، الوزراء. انت عارف الكويت دواوين، ودواوين توصلك لفلان صحيح. وفلان. فقابلنا والله شوف عندنا هالشكاوي، الناس قاعد تشتكي، رقم الشكاوي زايد، المناطق هذه مهمله. ما اقول لك الكل متجاوب، ولكن بعدين يعني الامر تبلور وصار يعني بصوره اكبر انه والله صار حتى مثلا في يوم من الايام سمعنا ان وزير بالجريده يقول انا اتابع تقييم الحمله الشهري لوزارتي. فاحنا لعبنا دور همزه الوصل، ولكن بالنهايه احنا ما نطمح لهالدور، احنا نبي تفعيل دور الوزاره. لما تحط ابلكيشن وتصرف عليه فلوس، الشكوى لما توصل يتم الاخذ فيها. نعم. يعني ما نبي الاعتماد يكون علينا. الحين الناس حتى ساعات تلومنا ترى ما صلحوا، ترى انا مو الوزير، انا قاعد احاول ان اساعدك، بس بالمقابل ما يخالف. احنا ايضا هذا واجب احنا قاعد ندفعه للكويت اللي اعطتنا اياه، ان احنا راح نستمر الى ان نوصل ان شاء الله لنهايه النفق، واحنا ان شاء الله مو يائسين، وبالعكس احنا مكملين من 2013 على ايام الجرايد الى اليوم، ومستمرين ان شاء الله الى ان تكون الامور تتجه الى نصابها يعني صحيح ان شاء الله. زين، هل في رده فعل من الوزارات يعني غير على المستوى يعني تغير من 2013 للحين؟ تحسون في تفاعل اكثر؟ شوف، في البدايه استعملنا معارفنا طبعا في الوزارات، اكيد ولد فلان وولد فلان فتعرفهم، وهذا المدخل حلو. ومن ثم لقيت الاهتمام منهم، وبالعكس كان في دور انهم يبينون الجانب الايجابي لشغلهم. فعلى طول مثل ما تقول التمينا مع بعض ان احنا نسوي فريق من طرفنا وفريق من طرفهم، اللي خلى الانسان شويه يحس الجهه هذه قاعد تسمعني. بلشت الناس، احنا ترى اساس شغلنا مو الفريق، اساس شغلنا انت الناس اللي قاعد تتابع، اللي قاعد ترسل لنا. لو ما هم احنا ما عندنا الماده. ما تقدرون تنزلون بالشارع كذا؟ لا طبعا، لا مستحيل. لا يعطيهم الف عافيه المشاركين هم اساس الموضوع. نعم. زين، شكاوي المواطنين حق الجهات الحكوميه الخدميه مثلا، تشوفون في تفاعل من الوزارات مثلا او الجهات هذه؟ مثلا هي انت قلت والله ان المنطقه الفلانيه قاعد تعاني مثلا من مشكله، فرضنا صرف صحي مثلا، ولا حفره بوسط الشارع، ولا عندنا رصيف مكسر. لما توصلون هالموضوع حق الجهات المعنيه، قاعد تشوفون رد فعل؟ قاعد يتحركون؟ اكو نوعين من المشاكل. اكو مشاكل عامه قد تكون حكوميه كبيره، واكو مشاكل تخصك انت. نعم. اللي تخصك يردون عليك. اما مشاكل تقول لي والله الشارع كوعه دوار مو مضبوط، هذا شيء اكبر من المواطن انه يخاطب فيه الجهات. لكن مثل حفره عند بيتك، مان هول عند بيتك، نعم
اما الاشياء العامه الكبيره انا اعتقد هذا توجه دوله، واحنا ما نقدر نغير هذه السياسه. خلينا نقول شلون نقدر نغير مستوى الخدمه اخوي طلال. يعني انتم دور فاعل، لكن ايضا مثل دور محافظ او دور ايضا مختار المنطقه او مجلس الحي قاعد تقومون فيه، لكن شلون نقدر نغير مستوى الخدمه يعني بالنسبه للحكومه؟ شوف، هو مستوى الخدمة يبدأ من إيمان الشخص بالمنصب اللي هو فيه. جانب مهم. زين، أنا قاعد اليوم على الكرسي، إذا ما في محاسبة فعلية فأنا ممكن أقعد للتقاعد وأمشي وشنو ما اخترب، أنا انتهى الموضوع وأخذت نهاية خدمتي ومتقاعد، اقرا جرايد واشرب شاي وكان اسمي مدير. نعم. أنا لما أشوف مثلا شكوى تتكرر، خلينا نقول مثلا، خلينا ناخذ مثال جميل، سوق اليمعة. كم مرة يصورون حتى المقيمين اللي معانا هني، يصورون الحيوانات وطريقة البيئة اللي قاعدين يباعون فيها، صبغ السلاحف، الكتاكيت، الحيوانات المرضى اللي قاعد انزين، سؤال نسأله احنا مع بعض، البلدية ما يدرون ان يمعة وخميس او يمعة وسبت السوق هذا ينشط ويبيعون فيها الاشياء الممنوعه؟ انزين، ما يدرون؟ يدرون. انزين، انا لو عندي متابعة فعلية لمدة 3 أشهر، مفتشيني كل يوم موجودين. نعم. تتوقع بعد ال3 أشهر يأمن هذا البياع يجيب شيء مو مضبوط يبيعه؟ لأنه يقول لك ترى حيوني بأي وقت يسكروني. زين، استنتج الباقي. ما في يعني مثلا رئيس القسم المفروض لما يشوف الشكاوي هذه تتكرر، اقل ما فيها اذا الموظف مقصر يتحاسب، صح. يتحول على مجالس تأديبية، يتحاسب. انت مفروض وظيفتك مراقب، انت يوميا بالشارع ترصد الحالات هذه وتقدم تقارير للوزارة وناخذ اكشن. بس بالمقابل انا قاعد والموضوع ماشي والناس تشتكي، نطلع شويه نسكت الناس لان صارت ترند بالسوشيال ميديا، خلاص اخذنا الموضوع وهذا وشكرا شكرا، نرجع الشهر الجاي نفس الموضوع. انا اعتقد الموضوع ان الموظف مو عارف شنو وظيفته. اكو يسمونه الجوب ديسكربشن، هذا مو موجود. اليوم موظف مشرف لما تساله زين شنو لازم تسوي كل يوم، ما عنده التك مارك هذه اللي كل يوم لازم امر مني اسوي مني، واذا شفت الشيء شو اسويه وين باي خانه احطه، هذا مو موجود عندهم. يعني المفروض مشرف في 8 ساعات. نعم. عقب 8 ساعات فالتو. يعني المفروض انه يكون في مثل ما سوى بروتوكول حق وزاره الصحه وحق بعض الاجراءات، مثل يقول لك والله فلان لما يدش الكويت لازم يسوي كذي وكذي. المفروض حتى الوظائف الحكوميه يكون في لها مانيوال، صح، تعين يعطونك اياه، تعال يبا انت وظيفتك 1 2 3، في حال اذا شفت كذي تسوي كذي، في حال اذا صار كذي تسوي كذي، فيبدي يتعلم وظيفته. ما يكون العمليه مجرد على قولتهم، لان اللي قاعد يصير الوضع الحالي بعض الاشياء تصير تاليف، قاعد يقول لك يلا سوي كذي وخلينا نسوي وخلينا نلاقي حل وترقيع، صح ولا لا؟ بعض يقعدون مع بعض ويتفقون، اي ويطلع حل، مع ان الحل ما ادري صح ولا غلط وما ادري نهايته شنو. زين، عندكم استبيان شهري. بس عندي مداخله بسيطه مع الاخوان. نعم. ان عدد الموظفين الموجودين في الوزارات يؤهلهم ان هم يقسمون اعداد الموظفين. يعني وايد موظفين يقول لك انا ما اريد اداوم الصبح، مستعد اداوم العصر، مستعد اداوم الظهر. خلهم هذيلا كلهم يكونون يعني على المواقع يشيكون على امور كثيره، افضل ما يعتمدون علينا احنا. يعني ذاك اليوم انا طلعت يعني من كم شهر، طلعت من 360 على الزهره ولا في بالوعه نهار طاحت. يعني هذه المفروض سبوتد باي وزاره الاشغال نفسها، صح، مو انا دقيت عليهم تليفون يا جماعه تعالوا، وقفت بسيارتي لين طلعوا الخدمات من المول وسكروا المكان حرصا على الناس ان ما حد يطيح بسيكل ولا قاري ولا سياره تخفق. يو سووا الامر امانه، لما دزيت لهم بالواتساب تفاعلوا يو سووا، لكن انا اقول والله يمكن عشان انا دزيت لهم، لو واحد ثاني دز لهم هل يتفاعلون ولا لا؟ انا ما ادري، انا ما اعرف. لكن احنا نتمنى ان نوصل للمرحله ان انا ما اشتكي او ما اصور، لان هم قاعدين يتابعون كل شيء ويصلحونه قبل لا انا اشوفه. احنا دائما موجودين بالشارع. توزيع الموظفين على الملعب. عليك نور. كل واحد له سيارات، كلهم يدشون موظفين الدوله، كلهم يدشون بوقت واحد وكلهم يطلعون بوقت واحد. يا اخي وزعهم. ما حد قال لك ديوان الخدمه ما اشتغلوا على سالفه اللي هو الشفتات. نعم. زين طبقوها يبا. ليه متى احنا قاعدين على شفت واحد؟ طبقوا شفتات. والله تلقى 3/4 الموظفين يقول لك ما ابي شفت الصبح، حطوني العصر. اكو ناس يقول لك والله حطوني بالليل. مستعدين يشتغلون سواء في المكاتب ولا تو المونيتور الشوارع اللي عندنا. وكلامك صحيح، بس لا تنسى بعد انت عندك يعني يمكن بس 30% اللي فعلا يبي يشتغل.
الباجي يبي وظيفه وراتب وبعدين بس يخلص 8 ساعات بيروح البيت، فاليوم لا تكلفه بعد المساء انه يسوي لا لا شغل. لا, لا لأنه عفوا بيروح عفوا لا لا عفوا لا انا مو قصدي اكلفه بعد المساء، اقول له عندكم اختيارات. اختيار. منو اللي في شفتات المطار مثل المطار مثل اي جهه عليك ثانيه. نور، بكل الاطفاء مكان شلون شفتات. الاطفاء؟ جمارك مثلا ليش ما عندهم هني. المشكله قاعد يداومون تلفزيون الكويت كان وزاره الاعلام 24 ساعه قاعد يداومون. احنا بالاعلام شفتات 360 اف ام شفتات، ما عندنا اي مشكله، كل واحد عارف شغله. عرفت شلون؟ فهي لو تتوزع شفتات يمكن كثير من المشاكل العالقه هذه تنحل، لان دائما في ناس يعني يفترون، ودائما في ناس يخدمون، ودائما المكاتب مفتوحه. لازم صح. عرفت شلون؟ فيعني نتفق ان بعض ادارات الدوله ما فيها النظام مثل الاطفاء مثل الشرطه اللي هو نظام شفتات، يعني صحيح. لازم نتفق ان هذه الجهات لما الحين شغاله على ايام قبل 8 ساعات وبعدين سكر الباب. البلديه مثلا تحتاج، اشغال تحتاج، هيئه الطرق تحتاج، هيئة انا السيارات قريت يا تحتاج، جماعه ديوان الخدمه انه قاعد يبحث في امر الشفتات، هذا نعم. الحكي من كم شهر واستانسنا. طبعا. هذا قاعد نادي فيه سنين احنا، فانا بس اتمنى انه يتم تطبيقه تفعيله، نعم. بناء على الاختيار. صحيح. بناء على الاختيار. اختياري مو أساسي. اكو ناس ما تبي تقوم الصبح الساعه 6، يقول لك اداوم الساعه 12 راضي، بس من 12 ل 7 راضي. اعطهم الفرصه. سبريد الجهد العمل. أكيد. راح تحقق اكبر انجاز أكبر للدوله. صحيح. ونخفف الزحمه مره واحده. عليك نور. نعم. برافو عليك. امور كثيره. نعم. عندكم استبيان شهري حق الاداء الحكومي او تصنيف الجهات الحكوميه، نعم. شلون يتم هذا الاستبيان؟ خلي اخوي بريم. الاستبيان الشهري احنا يعني ما نقيم مدى تفاعلهم معانا كاصلاح، ان هم متفاعلين معانا. يعني احنا لو تيجي تطالع خيارات الاستبيان تلقى مثلا تفاعل ممتاز، متوسط، معدوم. زين ليش وصلنا للمعدوم؟ ما يردون عليك. تحاول تتكلم، عارف يعني تحس ان مثلا توجه المؤسسه ان هي تحس انه اكبر من ان احنا نوجهها ونقول لها ترى في مواطن خلل. لكن الصراحه يعني والحق يقال، التطور الملحوظ في بعض خلينا نقول الوزارات، ومو الوزاره لان الوزاره كلمه كبيره تشمل وايد قطاعات، لا قطاعات معينه بالوزاره وهي اجتهادات شخصيه نعم. من مدراء الاقسام انه يبي يعالج المشكله. انا ماخذ على حسن النيه، حتى لو كان اجتهاده الشخصي يبي ياخذ عليه كريدت، يبي يبين من نفسه، مو مشكله. انا كحمله بالنهايه همي شيء واحد، مشكلتك تنحل. الخدمات كبنيه تحتيه، كخدمات عامه ومنشآت، انت اللي قاعد تراجعها وتستخدمها بشكل يومي، تكون موائمه لحياه طبيعيه تمارس فيها حقك بامان وتمارس فيها كامل حقوقك. ففي المقابل احنا يعني حتى الاستبيان هذا مثل ما انا ذكرت لك في الاول، قلت لك انه حتى في كم وزير صرح قال انا اتابع استبيانكم لان انا بشوف اداء وزارتي. فيعني شيء يثلج الصدر، ولكن بالنهايه هي اجتهادات شخصيه وليست ليست من قمه الهرم بالنهايه. فهذا اللي نفتقره مع الاسف. نعم. ما ادري، لابد انه في صعوبات تواجه هذه الحمله، شو انواع الصعوبات اذا كان مواجهه تواجهكم فيها؟ والله الصراحه يعني اليوم احنا ايش قاعد نتكلم عليه؟ قاعد نتكلم كأن احنا نشتكي. الناس لما تكتب قاعد تكتب شيء في نفسهم، لما احنا ننقله معناته احنا تكلمنا عن جهه او فرد. خلينا ناخذ مثال سياره لفت بالغلط وانت شفته وما رضيت وصورته ودزيته لنا، واحنا دزيناه حق الاداره العامه للمرور لسبب ما، نمرتها موجوده. الحين قبل نسكر النمره ما نبين. والسبب؟ بدل لان معلومات خاصه لما يطلبونها الداخليه تعطيهم اياها دايركت. اي يروح يشتكي، انتم شلون صورتوني وانا كذي. يعني المفروض الجهات الحكوميه توقف معاك، انت اللي غلطان. يعني هذا فوق شيء نقوة عينه، هم مخالف. نعم. ويشتكي بعد. تخيل الحين حطوا الحين كاميرات، لاحظ كاميرات بشيء رهيب، الحين كاميرات تصور، تستبدل تصويرنا احنا. صحيح. بس كثير من الناس تشوف اشياء الكاميرا ما تشوفها، يعني في زوايا معينه، في اشياء هي هذه نقطه تكلمنا عنها، وهذه صراحه صعوبه بالنسبه لنا. تكلمنا عنها مره حتى مع الداخليه، قالوا ان انت لو شفت شيء باي مكان، رغم الواتساب مال الداخليه معروف، لا تنشره، بس لا تنشر، دز دايركت للداخليه. يمكن النشر مالك يسبب مشكله، صح. يمكن يسبب مشكله لك، وهذا اللي صار. ويمكن ان انت تخرب حتى عمليه لو كان في رصد او كان في تتبع حق الشخص، راح ينتبه انه والله انتشر الموضوع بينحاش ولا يسوي لا يصرفه. صح. وهذا اللي فلازم انت لو صار اي حادث تشوفه، سواء سرقه، حادث، ايا كان، صح، شيء له علاقه بالداخليه، تصور دزه حق الداخليه دايركت، ما تنشره. صح. يعني مو معناته انا والله بيجمع لي 50 فولور اقوم اصور وافضح الدنيا واخربها، ولا حد يستفيد شيء. زين، خلينا ندخل حق مستقبل الحمله، وين شايفين، وين رايحين؟ اي هذا موضوع طبعا جدا مهم. اليوم في كثير من الشباب اللي دخل في مشاريع، ونتكلم الحين
حق الشباب اكثر شيء، المشاريع الصغيره اللي شرى له كرفان وحط له هذا وقاعد يبيع بالشارع. وقبل شوي تكلمتوا على انه بالمناطق وهذا. نعم. انت اليوم قبل لا تسوي له ترخيص وتعطيه لابد ان يكون عندك انت لونج تيرم ثينكينج. يعني ايش سويت له؟ انت بس اعطيته ترخيص وقلت له وقف بالشارع، انزين وقفته بالشارع، هل نسقت مع البلديه؟ انت كجهه حكوميه قبل لا تسوي هذا، هل نسقت مع اهل المنطقه؟ يمكن اهل المنطقه مكتفين ما يبون بسط بين البيوت. تمام. أي. انا قبل لا اسوي هذا الحل يعني نحاول احنا نقدم الاقتراحات. وانا ايام دكتوره هند الصبيح احمد الله يذكرها بالخير كان في اجتماع بان احنا الجمعيات التعاونيه موجوده عندها زي جمعيه مول، هذا اقتراح زين. جمعيه مول قاعد يحطون فيه كل المطاعم عليهم الف عافيه، لازم يخصص. انت عندك اليوم بالكويت 55 جمعيه، خصص 20% من جمعيه مول يكون للمشروعات او الشباب. حلو. هذا واحد زين، تعطيهم كشكات. اثنين، ما يصير المعارض اللي قاعد تسويها الحين سواء من البرفيوم ولا الروايح اي معرض إن كان، لما يصير في معارض يا اخي ليش الشركات الكبيره طبعا ماخذه حيز في السوق كله، لما يصير المعارض يحق حق الشركات الصغيره انها تكون موجوده بدعم، تسوي لها كشك، تسوي لها سيارتها اللي هو خلي الناس تعرفهم، على الاقل خلي يبيع الريال. زين. أسوأ الافتراض انت كجهه حكوميه الحين، انا اللي عجبني هذا اسمها الموتر تاون، شفتها اللي في طريق اي الحلبه. الحلبه، رحت لها انا قبل اسبوعين. كل المطاعم هي من الشباب واللي مسوين مشاريع، جدا شيء مميز. طبعا اكو ستاربكس واكو هذول. انا اذا انت اليوم كدوله تعطي الجمعيات وتعطي هذا، انا اعتقد انت حققت الهدف. فانا اعتقد هاي طريقه يعني استبدال احنا الناس شلون تقدر تتواصل معاكم والحساب؟ شو يكتبون عشان يوصل لكم بالحساب؟ هو الحساب Q8 needs you بالاس، فلازقه ببعض كلها. Q8 needs you. اي في رقم الواتساب. حلو. يعني احنا عندنا فريق جدا متواضع، ولكن يعني جنود مجهولين يشتغلون يتواصلون. نحاول ان احنا ما نوصلهم ببعض، احنا الجهه اللي قاعده تخاطب مع الشكوى، فيقدرون يتواصلون معنا على هالحساب هذا. الحساب موجود على الشاشه حق اللي قاعد يتابعونا الحين. احنا الوقت قاعد يطير، ترى قاعد نسولف احنا اساسا بنسولف وايد اشياء وطار الوقت بسرعه. اخوي رعد العيسى يعطيك الف عافيه. الله الصراف عساكم على القوه ان شاء الله، موفقين بالحمله. والكويت تحتاجكم انت وتحتاج كل مواطن يخاف على ديرته وعلى قولتهم يبي ديرته تكون الافضل. الله يبارك فيكم انت والحداقه. سووا لنا شيء حق الحداقه. الحداقه يبغى اصبر لنا حل بعدين ان شاء الله. الحداقه يعني مساكين. ولا كلمه ولا كلمه قال انت الحداقه تحتاجكم، ولا كلمه قال ولا كلمه قال. فتشولهم البحر. تبي جول نعطي لك جول. لا عندي جول. بس لا عندي جول. بس ليش 5 دنانير ادفع لا بغيت ادش الجون؟ ومحميه؟ لا محميه. انت كل محميه بالعالم. تذكر الشتي. رد مال الاول. قول له من اللي قط الشبك بالله، انتوا اللي قطيتوا الشبك اللي مال قبل فلامينجو. اللي قبل شوي. من بيعرف الفلامينجو لا صار في شيء. حط واحد على المسنه يفتش بس. اوكي. موظف انا ترضى يفتشون احتاج بلغه رتحوس. زين يفتشون. اي اوكي. خلينا ناخذ بريك ويعطيكم الف عافيه، مشكورين الله وايد. يحفظك. ناخذ بريك سريع ونرجع نكمل في ليالي الكويت، خلكم ويانا.